بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ الفيديو طبعا شرح نفسه ازاي نقدر نعلق الشاشة، اي شاشة بسعر قليل. هي دي الحديدة الحديدة، هي حديدتين، الحديدة بتبقى في الشاشة وحديدة بتبقى في ايه، في الحيطة. الحديدة دي بتبقى عاملة ازاي، ليها تانية اللي هي تحت خالص دي اللي انتوا شفتوها، واربع مسامير، اربع خرام تقدروا تعلقوها في الحيطة، وواحدة تانية فيها بقى الشنكل العكسي اللي هي الحركة العكسية دي، و وتقدروا دي فيها المسامير اللي بتتعلق في الشاشة. بس هي دي القصة وما فيه. طبعا الحديدتين دول بتجيبهم من عند الحداد ب10 جنيه، حاجة قليلة أوي، أكتر ما أحسن ما بتجيبوا حاجة مثلا ب45 جنيه وحديد. تقدروا الشاشة عمرها ما هتقع. طبعا بتعلموا في الحيطة زي ما انتوا شايفين كده، وبالشنيور تقدروا تعملوا الأربع تخرام بتوع حتة الحديدة في الحيطة، وزي ما انتوا شفتوا كده تعلق فيها الشنكل بتاعها. طب بصوا بقى بتاعت اللي هي حتة الحديدة التانية اللي هتلاقوها في الشاشة، هوريها لكم دلوقتي. تمام. اي شاشه يعني يعتبر بتوع الكمبيوترات كلهم بيعملوا كده. اي حد بتاع كمبيوتر عشان يعلق بدل ما يجيب مثلا ايه، يكلف نفسه 500 600 جنيه، بيجيب الحديد ده مثلا ب 80 جنيه 90 جنيه، فبيريح نفسه يعني. تمام. طبعا انا بربط اهو الحديد. طبعا زي ما انتم شايفين كده السعر ايه، قليل اوي، ودي هتفيدكم كتير. طبعا لما يبقى مثلا بتعلقوا 5 6 شاشات، فهتبقى مضلعة أوي كده، وهي كده هي ما بتبانش ورا الشاشة ولا في أي حاجة، وتبقى شاشة متعلقة ولو شاشة تلفزيون ولا حاجة بتبقى الموضوع بسيط جدا. ولو شاشة كمبيوتر محولينها تلفزيون برضو بيبقى الموضوع بسيط جدا يعني. طب بص بقى، بصوا هوريكم دلوقتي الحديدة التانية اللي متعلقة في الشاشة، هتشوفوها دلوقتي. بص أهي حديدة تانية متعلقة في الشاشة. شوف الشنكة العكسي اللي هو حتة الحديدة التانية بتاعتها عكسية، مش زي الأولانية من تحت دي من فوق، فدي بتركب في دي بتبقى ماسكة فيها مكلبشة فيها. تمام. زي ما انتوا شفتوا الاتنين اهو، دي بتبقى ليها مسامير رابطة في الشاشة، ودي ليها مسامير رابطة في الحيطة بفليشر. شوف بقى لما انا اجي هعلقها دلوقتي قدامكم. طبعا حاطط كابلات وحاطط كل حاجة، والشاشة مطربة زي ما انتوا شايفين. انا كده علقت الشاشة اهي، الشاشة ثابتة، وكنت انا كمان بزق فيها ثابتة يعني. زي ما انتوا شايفين قاعد اشد فيها، وبرضه مفيش، ما بتقعش خلاص، هي كده مسكت، مش باينة من ورا الشاشة خالص زي ما انتوا شايفين كده برضه. وادي الشاشة اهي، بصوا شكلها عامل ازاي، مش باين حاجة خالص، شكلها جميل خالص يعني.